passe dans un dédale sordide يعني في واحد Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va travailler sur le résumé du chapitre 10 de la boîte à merveilles d'Ahmed Sfraoui. Bon, on va commencer par les points essentiels et après on passe à l'analyse de chaque point. Alors, نبدأ بالنقاط الأساسية اللي عندنا في الشابتر العاشر ومن بعد غادي ندوزو للتحليل والمناقشة ديال كل نقطة. نبدأ على بركة الله. Donc, on commence. Le premier point. La visite du narrateur, sa mère et l'Aïcha chez Sidi al-Arrafi, le voyant aveugle. يعني الزيارة ديال الحاكي أو الراوي ديالنا لا مامون ديالو لالا زبيدة et لالا عيشة غادي يمشيو عند من؟ عند سيدي العرافي اللي هو واحد الكاهن أو واحد الشواف اللي هو aveugle ما كيشوفش يعني عينيه بصير. Deuxième point, lors du retour à la maison, la crainte d'être vu par le frère et le refus de la maman d'acheter une grenade au narrateur. Donc, هنا أثناء ولا خلال الرجوع ديالهم la maison للدار شنو وقع؟ كانت la crainte يعني الخوف من أنه يتشاف من طرف الفقيه. سيدي محمد كان غادي هو ماما وتخبع فيها حيت شاف الفقيه وخاف لا يشوفو. وقعت حاجه اخرى اثناء الرجوع للمنزل من عند سيدي العرافي. وقعت حاجه اخرى الوليد شاف واحد اون غروناد. سيدي محمد شاف واحد الغروناد يعني واحد الرمانه وبغى يشريها ولكن كان لو ريفو يعني الرفض. لو ريفو دو لا مامون داشتي اون غروناد او ناراتور يعني الرفض ديال الام باش تشري ديك الرمانه للولد لان الرمانه مازال ما طابت والوليد ناض كيبكي. بون دابا نشوفوا هادشي بدقه في اثناء التحليل ديال هذه النقطه. دونك جو باس au troisième point. Lalla Zoubida annonce à son fils son intention de le garder à la maison pour aller visiter les mausolées de la ville de Fès. Donc هنا لالا زبيده اعلنت الولد ديالها على انها على النيه ديالها اعلنت على النيه ديالها باش تقبض الوليد في الدار ما تخليهش يمشي للمسجد باش يمشي يزور هو وياها بيان سور غادي يزوروا لي موزولي يعني الاضرحه de la ville de Fès. Donc le dernier point, le père envoie un messager à la famille pour la rassurer. Le dernier point اللي غنشوفوه في الشابتر 10 هو الاب بعث واحد المرسول واحد الشخص عند لا فامي ديالو pour la rassurer باش يطمئن العائله على انه بخير وعلى خير. نبداو على بركه الله التحليل ديال لو بروميير بوين. Alors pour le premier point, un garçon conduit les deux femmes et le narrateur dans un dédale sordide et sombre. واحد الولد هو اللي جا تلاقى les deux femmes و le narrateur il les conduit يعني ساقهم داهم et le narrateur خلاص dans un dédale sordide يعني في واحد المتاهه شي دروبه وداك شي سورديد دنيئه يعني دروبه قدامين وضيقين et sombre ومظلامين. Arrivé dans la chambre du voyant. Alors منين وصلوا لا شامبر يعني البيت ديال هذاك سيدي العرافي لو فويون يعني الشواف. لو ناراتور سو ميت ا ايبيي لوم اي لو ليو. الحاكي ديالنا او الراوي ديالنا بدا كيتجسس على الرجل وعلى هذاك المكان لان بالنسبه ليه جديد. Le panier du voyant rappelle à l'enfant sa boîte à merveilles. هذيك القفه ديال لو فويون عنده واحد القفه فكرات l'enfant يعني سيدي محمد فكراتو في لا بواط ا ميرفي ديالو. Alors l'homme demande à l'enfant de plonger sa main. هذا الرجل هذا اللي هو سيدي العرافي طلب من الطفل باش يغطس يدو او يدخل يدو في ذاك لو بانيي في هذيك القفه.
et de saisir un objet sans le voir. وباش يجبد واحد لوبجي واحد الشيء لان ديك القفه عامره بزاف ديال التخربيق بزاف الاشياء الوغ هو غادي يدخل يدو ويجبد شي وحده من ديك لي زوبجي سون لو فوار بلا ما يشوفها شنو هي يغمض عينيه ويدخل يدو ويجبد ان اوبجي الوغ سيدي محمد اوبتومبير يعني سيدي محمد وافق et prend une boule de verre منين جبد شنو جبد واحد لا بول واحد الكره ديال الجاج. Après un court rituel, le voyant conseille le narrateur de revenir vers soi lorsque la solitude et le malheur l'assiègent. Alors, من بعد واحد لو ريتويال يعني واحد الطقوس قليله شويه ديال الطقوس ديال السحاره ديال هذاك لو فويون شنو دار لو فويون il conseille يعني نصح سيدي محمد يعني لو ناراتور دو ريفونيغ فيغ سوا يعني باش يرجع للذات ديالو يرجع لراسو منين يحس بلا سوليتود يعني الوحده او الوحدانيه والكآبه ولو مالور لاسياج يعني يحاصروه منين يحس بالحصار ديال الوحده وديال الكآبه والحزن. Alors c'est la suite du premier point. À son tour, Lalla Aïcha plonge sa main dans le panier et en tire un coquillage. Alors راهم بالنوبه واحد بواحد كيدخلوا يديهم ديك البانيي وكيغمضوا عينيهم بلا ما يشوفوا كيجبدوا شي اوبجي. الوغ هنا جا الدور ديال لاله عيشه اللي دخلات يدها غطسات يديها عاوتاني في البانيي في ديك القفه وجبدات كوكياج بحال الكوكياجه. الوغ l'homme la réconforte en disant que le beau temps succède toujours à la pluie. الرجل يعني كنقصدوا به سيدي العرافي لا ريكونفورت يعني واساها كيواسيها وقال ليها على ان الجو المزيان يعني الجو المزيان سوكسيد توجور على بلوي يعني كيجي دائما كيتبع او كيجي دائما وراء لا بلوي يعني راكي عايشه ظروف خايبه بحال الشتاء ظروف قبيحه وغادي يجي الجو المزيان غادي تفرج زعما حسب قوله او زعمه. Bon, la mère sort du panier une perle noire à dessin multicolore. Alors la maman جبدات من لو بانيي واحد لا بيرل واحد اللؤلؤه كحله سوداء وفيها دي ديسان فيها شي رسومات ملتي كولور بالوان مختلفه يعني متعدده الالوان. Et le voyant la conseille de visiter les sanctuaires de la ville. والعراف او الشواف نصحها باش تزور لي سانكتوير يعني الاضرحه ديال لا فيل دو فاس بيان سور qui lui accorderont leur protection اللي غادي يعطيوها الحمايه ديالهم استغفر الله. وهادشي بيان سور كيدخل ضمن المعتقدات ديالها لان هي سي اون فام سوبرستيسيوز كي كتعرفوا وكتعيش في لا سوبرستيسيون يعني واحد العالم د الخرافات. On passe au deuxième point. Après avoir payé le voyant, le narrateur rayonne de joie. يعني من بعد ما خلصوا لو فويون العراف يعني من بعد ما خلصوه لو ناراتور الحاكي ديالنا او الراوي كيشع بالفرح فرح بزاف لان عجبوه هذاك سيديهم العرافي. Soudain, il s'agrippe au haïk de sa mère de crainte d'être vu par le frère qui est passé par la rue. Alors ici, soudain, يعني فجأة, il s'agrippe au haïk de sa mère يعني تخبع قبط في ديك الحايك ديال ماماه وتخبع فيه وتعلق في يماه دو كرانت خوفا من انه يتشاف d'être vu انه يتشاف من طرف الفقيه اللي داز في لاغو في الطريق. Alors chemin faisant la mère refuse de lui acheter une grenade qui n'est pas encore mûre. Alors هما في الطريق ديالهم للدار الام لاله زبيده رفضات باش تشري لولدها واحد لا غروناد يعني واحد الرمانه كي ني با اونكور مور اللي مازال ما طابت مازال ما وجدات يعني مازال خضراء ما بغاتش تشريها له. الوغ il se met à pleurnicher ناض كيبكي
بحال ديما. Lorsqu'ils reviennent à la maison, la mère cache aux voisines sa démarche auprès du voyant de peur d'éventer les secrets de la famille. Alors, هنايا منين رجعت للدار لا مامون منين رجعوا للدار لا مير كاش يعني خبعات على لي فوازين على الجارات ديالها هذاك الشيء اللي دارت هذاك الشيء اللي دارت عند لو فويون سيدي العرافي علاش حيت خافت لا يمشيو ينشروا لها هذوك لي سوكري يعني لي سوكري ديال لا فامي الاسرار ديال العائله. Alors on passe au troisième point. Pendant l'absence du père, le garçon n'ira pas au مسجد. يعني أثناء أو خلال الغياب ديال الأب الوليد سيدي محمد ما بقاش كيمشي للمسجد. حنا غادي نشرحوا علاش. Donc il tiendra compagnie à sa mère. إذا بقى لاصق في يماه، إذا بقى مع ماماه. La mère le garde pour l'emmener prier dans les sanctuaires de la ville. Alors la maman هي اللي قبطاتو ما خلاتوش يمشي للمسجد باش تبقى تديه معاها باش يدعي في لي سانكتوير في الأضرحة ديال المدينة. Alors on passe au dernier point, le quatrième point. Le dernier point, un matin, quelqu'un frappe à la porte. يعني في واحد الصباح شي واحد دق في الباب. Donc point virgule. Il vient de la part du père absent. جا هذاك الراجل جا من طرف الأب اللي هو غايب المعلم عبد السلام. Donc il remet à la mère un pot de beurre, une douzaine d'œufs, une bouteille d'huile et de l'argent avant de s'en aller. Donc il remet يعني عطى الوالدة الزبيدة عطاها واحد لو بو ديال الزبدة. لو بو داير بحال شكل الزلافه ديال الزبده ديال الفخار كيكون بون عامر بالزبده. واحد العشرات ديال لي زوف ديال البيضات يعني يمكن 12 يمكن بحال هكا. اون بوتاي دويل واحد القرعه ديال الزيت اي دو لارجون وعطاها حتى الفلوس افون دو سون الي قبل ما يمشي. وإلا مشينا حتى دخلتوا لوفغ وبديتوا تقراو تشوفوا لا مامون فاش عرفات بان هذا الراجل جاي من طرف الاب هبطات في الدروج بواحد السرعه والولد عمرو ما شاف ماماه وهي هكا في هذه الحاله النفسيه لان فرحات وما كانتش عارفه اصلا كانت هابطه كتجري ما عرفاتش شنو هو اللي كاين. المهم شي واحد جا من طرف الاب ما عرفات واش بالخير واش بالشر حتى بقات مور الباب وكتهضر معاه وعطاها داكشي. Bon, le narrateur et sa mère en sont très enchantés. إذا بهذا الشيء اللي صيفط لهم الأب ديالهم الأب ديال سيدي محمد. دونك لو ناراتور اللي هو الراوي ديالنا سيدي محمد ولا مامون ديالو فرحانين ومتشرفين بهذا الشيء اللي صيفط لهم الأب. Bon, la mère fait don d'une part des œufs aux voisines. Alors la maman لاله زبيده دارت واحد لو دون هو المعطى يعني عطات بشحال هادي الناس فوقاش ما كانت عندهم شي حاجه وسيرتو هنا كانت هذه القاعده في مدينه فاس اي حاجه توصلوا بها الا وكيعطيو منها للجيران. الوغ عطات ان دون واحد المعطى دون بار دي زوف يعني من واحد الجزء ديال ديك البيض عطاتو لمن لي فوازين ذوقات يعني الجارات ديالها. لالا عيشه arrive et partage avec la famille sa joie et les 6 œufs restants. شكون اللي جات؟ لالا عيشه بحال ديما. بون لالا عيشه جات عندهم وتقاسمات مع العائله يعني مع سيدي محمد ولالا زبيده تقاسمت معهم لا جوا يعني الفرحه والسعاده ديالهم وتقاسمت معهم حتى ديك 6 البيضات اللي بقاو. الوغ نتمنى تكونوا تبعتوا مزيان معايا هذا لو شابيتر 10 ونتمنى لكم مزيد من التفوق والنجاح والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.